concept de l'entreprise وهي اللي غنبداو بها ان شاء الله. الشابتر الثاني l'entreprise et le social. الشابتر الثالثة les classifications de l'entreprise. الشابتر الرابع les structures de l'entreprise. الشابتر الخامسة l'environnement de l'entreprise. Chapitre 16 sa fonction technique liée à la production et chapitre 7 fonction commerciale, chapitre 8 fonction financière et finalement fonction administrative. Alors نبداو دابا بأول chapitre اللي هي concept de l'entreprise. Alors نشوفوا البلان ديالنا. نبداو بلا définition من بعد l'approche traditionnelle de l'entreprise. L'entreprise autant qu'unité de répartition des richesses, نسيت ما ضفتهاش. L'entreprise en tant qu'unité de production, les facteurs de production, l'approche systématique de l'entreprise, les caractéristiques du système de l'entreprise et finalement les finalités de l'entreprise. Alors d'abord, on va la définition de l'entreprise. L'entreprise, c'est une unité de production ou la commercialisation des biens et ou des services pour objectif de réaliser un bénéfice et la satisfaction de la clientèle. Alors, كاينين دي mots هنايا خصنا نشرحوهم قبل ما نشرح لكم la définition. بحال unité de production, commercialisation des biens et services. Alors, on va unité de production ou la commercialisation. L'entreprise نقدروا نقسموها لجوج ديال الانواع. entreprise صناعيه، شركه صناعيه اولا انتاجيه اولا شركه تجاريه. فالشركه بصفه عامه كاينين شركات اللي كيديروا الصناعه وكيبيعوا البرودوي ديالهم، وكاينين شركات اللي غير كيشريو وكيعاودوا البيع. هادو هما لي زونتربريز كوميرسيال. الوغ هنايا قلنا لونتربريز ايت اون يونيتي دو برودكسيون، يعني هي وحده ديال الانتاج او لا كوميرسياليزاسيون اولا وحده تجاريه دي بيان او سيرفيس، يعني ديال دي برودوي تشابل، يعني شي حاجه ملموسه بحال بيسي، ريحه، طابله، شي حاجه اللي كتقاس، اولا سيرفيس شي حاجه اللي نون تشابل بحال باغ اكزومبل الانترنت سي ان سيرفيس، يعني ما يمكنناش نقيسوا الانترنت. ولا لي زابيل فاش كتاخذ تعيط لصاحبك دير دي زابيل فراه كذلك هو سيرفيس. باغ اكزومبل ترونسبور، لانك فاش كتركب وكتخلص مثلا 4 دراهم ولا 5 دراهم ولا 6 دراهم ديال الترامواي، فما كتديش معاك الترامواي لداركم، راك ما شريتيش الترام، راك شريتي السيرفيس ديال الترام، يعني وصلك لدارك، هذاك هو السيرفيس اللي قدم لك الترام مقابل ديك 6 دراهم اولا 7 دراهم. الوغ الشركات كما قلت لكم كتكون سواء شركه صناعيه اولا تجاريه. الشركه الصناعيه هي اللي كتقوم بالتصنيع ديال برودوي، يعني كتشري مواد اوليه وكتقوم بالتحويل ديالهم حتى كيصنعوا لنا واحد البرودوي فيني. وشركه تجاريه كتشري هذاك البرودوي فيني وكتعاود فيه البيع. بحال باغ اكزومبل اوريفلام شركه ما كتصنعش دوك المنتوجات، اوريفلام ما كتصنعش، هي فقط كتشري دوك المنتوجات وكتعاود فيهم البيع. اوريفلام سي اون انتربريز كوميرسيال. وإلا قلت لكم باغ اكزومبل كوكا سي اون انتربريز دو برودكسيون، لان كوكا كتصنع لينا الموناضه. كوكا ما كتشريش الموناضه واجده وكتجي كتبيعها لينا، لا كتصنعها. الوغ كوكا سي اون يونيتي دو برودكسيون. و لي بيان كما قلنا لكم هما دي برودوي لي توشابل اللي ملموسين، كنسميوهم برودوي توشابل، برودوي كونكري اولا برودوي طونجيبل. اي سيرفيس يمكن نسميوهم بسيرفيس اولا برودوي ابستري اولا انطونجيبل، يعني غير ملموسين. الوغ pour objectif de réaliser un bénéfice et la satisfaction de la clientèle. فقبل ما نكمل لا ديفينيسيون بغيت نشرح لكم علاش درت اي او سيرفيس. درت اي او سيرفيس لانه يمكن لشركه وحده تبيع غير لي سيرفيس، ويمكن ليها تبيعهم بجوج، تبيع دي سيرفيس اي دي بيان. بحال الشكل ديال اتصالات المغرب ما كتبيعش لينا غير لي سيرفيس، لي زابيل، لي اس ام اس، الانترنت، كتبيع حتى دي بيان باغ اكزومبل لي بورطابل، لي زاباراي ديال التليفون فيكس، بليزيور برودوي توشابل. داكشي علاش درت اي او، يعني كتبيع لينا دي بيان او سيرفيس اولا دي بيان و سيرفيس. الوغ علاش هاد الشركات كيبيعوا لينا اولا كينتجوا لينا هاد لي برودوي وكيبيعوهم لينا؟ الجوج ديال الاهداف. الهدف الاول انها باغا تدخل ارباح، باغا تربح. الهدف الثاني هو انها باغا ترضي الزبائن ديالها، الحاجيات ديال الزبائن ديالها. الوغ غندوزو دابا لثاني حاجه اللي هي لابروش تراديسيونيل دو لونتربريز، يعني المقاربه التقليديه ديال الشركه. يعني علاش هاد الشركات اصلا كاينين متواجدين، شنو الدور ديالهم، اشنو كيديروا لينا. قال لك l'activité de l'entreprise peut être décomposée en deux phases importantes. اشنو هما لي دو فاز امبورطون؟ احنا نشوفهم دابا. l'activité de production, l'activité commercialisation راهم مجموعين في فاز وحده، غير انا قسمتهم على حساب لونتربريز. الا كانت انتربريز اندستريال غنسميوها activité de production، كدير لنا l'activité de production يعني نشاط انتاجي.
وإلا كانت entreprise كوميرسيال غنقولو كدير لنا لاكتيفيتي كوميرسياليزاسيون، يعني نشاط تجاري، ولكن هما بجوج داخلين في فاز وحده، ايتاب وحده. الوغ لاكتيفيتي دو برودكسيون دي بيان اي سيرفيس هادي بروميير فاز بالنسبه للشركات الانتاجيه اللي كتقوم بالصناعات، و لاكتيفيتي دو كوميرسياليزاسيون دي بيان اي سيرفيس بالنسبه للشركات التجاريه، لان كما قلت لكم الشركات التجاريه فقط كدير لا كوميرسياليزاسيون، كتشري وكتبيع بلا ما كتصنع لينا. لاكتيفيتي دو برودكسيون او لونتربريز اندستريال كتشري ماتيير بروميير وكتصنع لينا البرودوي وعاد كتبيعو. الوغ احنا شفنا لي فاز الاولين، ندوزو لا فاز الثانيه، يعني ليطاب الثانيه، لاكتيفيتي دو ريديستريبيسيون دي ريشيس اون كونتربارتي دي بيان اي او سيرفيس. قال لك اسيدي كتقوم بنشاط ديال توزيع الثروات بالمقابل ديال البيع ديالها ديال لي برودوي او لي سيرفيس. يعني من بعد الشركه ما كتبيع لنا واحد البرودوي كتدخل العاقه كما كنقولوا بعربيه، هذيك العاقه فين كتصرفها الشركه، لانها كتعتبر ثروه، هذيك الثروه فين كتمشي وفين كتصرفها الشركه. داكشي اللي غنشوفوه دابا في لونتربريز او طون كونيتي دو ريبارتيسيون دي ريشيس. الوغ en contrepartie de l'activité de production, l'entreprise vend ses produits et cela permet à l'entreprise de rémunérer les facteurs de production, payer ses charges sociales et fiscales, dégager un surplus destiné à assurer son avenir. من بعد الشركة ما كتقوم بالإنتاج وكتبيع البرودوي ديالها، الأرباح اللي ربحات كدير بهم ثلاثة ديال الحوايج: كتخلص لي فاكتور دو برودكسيون اللي غنشوفوهم ابخي اللي هو لو طرافاي، يعني لي سالاريي، كتخلص سي فورنيسور اللي شريت من عندهم الماتيير بروميير اولا المارشونديز، وكتخلص الدولة بطبيعة الحال، كتخلص الضرائب ولي زورغانيزم سوسيو في لي شارج سوسيال، وكتخلص ليطا في لي شارج فيسكال. اي ديغاجي ان سوربلوس ديستيني ا اسيوري سون افونير، يعني لي زونتربريز كاملين كيخصو 10% من الدخل ديالهم اور تاكس، يعني ما داخلاش فيه لا تيفيا. الوغ هاد الشركه ملي كتدخل واحد الشيف دافير 10% منه كتخليه في الشركه كيتزاد في راس مالها باش الشركه تكبر، لان ما يمكنش الشركه تبدا صغيره وتبقى صغيره، ضروري الشركات كيبداو صغار شويه شويه كيوليو مويا اونتربريز، شويه شويه حتى كيولي غروند اونتربريز غراس لهاد 10% اللي كتخلي من الشيف دافير ديالها. Alors, d'abord, l'entreprise crée des richesses qui s'appellent la valeur ajoutée. يعني هاد les richesses اللي كتكري لينا l'entreprise كنسميوهم la valeur ajoutée. كيفاش نقدروا نحسبوا la valeur ajoutée؟ كنحسبوها بالشيفر دافير moins la consommation intermédiaire. Alors, شنو هو الشيفر دافير؟ هو عدد المبيعات. كيفاش كنديروه حتى كنحسبوه؟ كنديروا quantité vendue fois يعني مضروبه في لو بري يونيتير، يعني الثمن الوحده. الوغ متفقين. دابا نشوفوا الكونسوماسيون انترميديير. شنو هي الكونسوماسيون انترميديير؟ هما كاع لي شارج اللي خسراتهم الشركه باش شرات الماتيير بروميير، والترونسبور باش جابتو للشركه، والناس اللي خلصات باش يخويو ليها الماتيير بروميير في الديبو اولا في الستوك، والماء والضو لي ماشين اللي استهلكات باش تصنع لينا داك البرودوي، ولي شارج لي فري ديال لي كوميرسيال اللي مشاو باعوا المنتوج، ولي ديستريبيوتور اللي مشاو فرقوا السلعه توصلوها لي ماغازين فين غيتباعوا. هادشي كامل كتجمعوا الشركه وكتحسبوا كيتسمى الكوداشا اولا كونسوماسيون انترميديير. الوغ هاد لي شارج كاملين تاخذهم الشركه بعين الاعتبار، وعليهم كتبازا باش كتستيمو واحد البري ديال داك البرودوي، يعني باش تعطي واحد القيمه ماليه لهذا المنتوج هذا. المهم كونسوماسيون انترميديير هما لي شارج اللي استهلكتهم الشركه منين شرات الماتيير بروميير حتى باعت البرودوي ديالها. الوغ كدير الشيفر دافير moins la consommation intermédiaire. ديك لا ديفيرونس entre chiffre d'affaires et consommation intermédiaire هذيك هي اللي كتسمى la valeur ajoutée او la richesse créée par l'entreprise. alors مزيان، دابا غادي نشوفوا النوعيه ديال هاد لي ريشيس، يعني هاد الريشيس ملي كنقسموهم كل تقسيمه شنو كنسميوها. غنبداو بلو سالير. لو سالير كيتعطى للبيرسونيل اولا لي زوفري ديال الشركه، يعني الموظفين اولا العمال ديال الشركه. كاين ان بوي تاكس، بطبيعه الحال ان بوي تاكس ما كيتعطى للدوله ليطا. الوغ دابا غنشوفوا كوتيزاسيون سوسيال كتعطى لي زورغانيزم سوسيو اللي هما باغ اكزومبل بحال لا سي ان اس اس و كنوبس. علاش؟ لان الشركه كدير اسيورونس على لي بيرسونيل ديالها، او كمثلا لا قدر الله شي واحد مرض كيمشي كيتداوى، من بعد كيدفع وراقو لا سي ان اس اس او لا كنوبس وكيرجعوا ليه واحد البورسونتاج من داكشي اللي خسر. دابا ندوزو لانتيغي. بطبيعه الحال الانتيغي من كتعطي لونتربريز لي بنك اولا لي زيتابليسمون فينونسيير اللي كيمولوها.
بطبيعة الحال أي شركة كتاخد دي كريدي من عند دي بنك ولا دي زيتابليسمون فينانسيير، لأنه كاين فرق ما بين لي بنك اي ايتابليسمون دو كريدي. ايتابليسمون دو كريدي كتكون مختصة فقط في لي كريدي، بحال التوفيق، وفاء سلاف باغ اكزومبل، وفاء ايموبيليي اكسيتيرا، هادو مختصين فقط في لي كريدي. لي بنك راه مختصين في لي كريدي وكذلك في لي زوبيراسيون فينانسيير. مازال ان شاء الله نشوفوا هادشي كامل غير شويه. الوغ هاد لي بنك لونتربريز ملي كتاخد من عندهم كريدي كتخلص ليهم لي زانتيغي، الفوائد. نشوفوا لا ديفيدوند كتعطى لي اسوسيي او لا ابورتور دي كابيتو، هادو بجوج بحال غير السميه كتختلف. هما المؤسسين ديال الشركه وهما مالين الشكاره كما كنقولوا حنايا. الوغ لي ابورتور دي كابيتو هما حاملين لرؤوس الاموال، يعني هما الناس اللي جابوا الكابيتال، جابوا راس المال واسسوا ديك الشركه. وبطبيعه الحال اسسوا هاد الشركه لهدف واحد اللي هو الربح، وكل واحد كياخد الربح ديالو على حساب النسبه المئويه ديال الكابيتال اللي جاب. باغ اكزومبل انا جبت 40%، صاحبي اوتوماتيكمون يكون جاب 60%. الوغ هذا الربح ما يمكنش نقسموه على جوج، وهو ياخد 50 وانا ناخد 50، غيكون هو ضايع لانه هو داخل ب 60%. الوغ هو غياخد 60% من الارباح، انا فقط ناخد 40%. الوغ الارباح كيتقاسموا او لا ديفيدون كتقسم على حساب كل واحد شحال جاب ديال راس المال، على حساب النسبه المئويه ديال راس المال ديالو اللي جاب وساهم بها باش ياسس هاد الشركه. الوغ متفقين. ودابا غنشوفوا الريفوني نون ديستريبيوي. شنو هو ديك 10% اللي كتخلي كل شركه كوم ريزيرف او لا كوم كابيتال كيتزاد في الرصيد ديال الكابيتال ديال لونتربريز. يعني ليطا فرضات على كل شركه باش تخلي 10% من الارباح ديالها او من الشيفر دافير ديالها اور طاكس، يعني ما دخلش فيه لا تي في. هذيك 10% كتخليها الشركه نفسها باش كديفلوبا، وإلا كانت بتيت اونتربريز مع الوقت تولي موين اونتربريز، مع الوقت تولي غروند اونتربريز. الوغ متفاهمين. كنتمنى نكون قدرت نوصل لكم الفكره، وان شاء الله نكملوا لي بارتي اللي باقيين من هذا لو شابيتر في دوزيام فيديو اللي غيكون هو لو دوزيام بارتي ديال لو شابيتر كونسيبت دو لونتربريز.